السلام عليكم، أهلًا يا حلوين، عاملين إيه؟ يا رب تكونوا كويسين وفي أحسن حال، وحشتوني جدًا، جدًا من آخر فيديو. النهارده يا بنات فيديو جديد، فيديو نشاط، فيديو طاقة، فيديو كده روتين صباحي، بإذن الله يعجبكم ويكون كمان خفيف على قلبكم. حابة كده أشارككم روتيني أو يومي من أول كده الصحيان وأول الفطار لحد كده ما نجهز الغدا مع بعض، وشوية حاجات في النُص كده بإذن الله تعجبكم. طبعًا يا حلوين لو أنتم أول مرة تشوفوني ما تنسوش دعمكم ليّا باللايك والشير والاشتراك في القناة. لو أنتم لسه طبعًا ما اشتركتوش أو يعني بتشوفوا الفيديوهات ومش عايزين تشتركوا، فطبعًا هابقى مبسوطة جدًا لو أنتم اشتركتوا وفعلتوا الجرس طبعًا عشان يوصلكم كل حاجة، ولايك جامد بقى للفيديو ده، فجروا كده زر اللايكات، شجعوني جدًا الفترة دي أنتم عارفين طبعًا اللي فيها، فعايزة تشجيع منكم جدًا للفيديوهات اللي هانزّلها إن شاء الله الفترة اللي جاية. وبس كده طبعًا اعملوا لي follow على الإنستجرام طبعًا ما تنسوش، واعملوا لي follow على الفيسبوك، ويعني كده هتلاقوا كل اللينكات كلها في صندوق الوصف تحت الفيديو. حابة كده أبدأ بقى اليوم معاكم كده، ونرجع للروتين بتاعنا الحلو الصباحي، وكوباية الشاي بحليب اللي بتعدل دماغنا، وبتفوقنا كده، ونحس فعلًا إن يومنا بدأ. حبيت أجهز كده فطار معاكم، فطار بسيط هو ساندوتشات اللي باحب آكلها، الجبنة، الحلاوة، اللانش، أي حاجة كده من الموجود في البيت. نعمل كده كام ساندوتش وكده وكوباية الشاي بحليب. أهم حاجة بقى أنا من النوع اللي بصراحة باحب أصحى أفطر، ما باعرفش أقوم كده أشتغل من غير ما أفطر، باحس إن في حاجة غلط كده في يومي فاهمين؟ أو مش فايقة، مش مركزة. وخصوصًا أنا كمان لمّا باندمج في الشغل خلاص بقى انسوني، هتلاقوني كده طول النهار رايحة جاية باعمل في الحاجات اللي عايزة تتعمل، وخصوصًا في فترة لمّا بيكون عندي تنضيفات عميقة، دخلات كده مناسبات سعيدة، فتحسوا كده الواحد بيبقى مسحول سحلة يعني ما يعلم بيها إلا ربنا. فحبيت كده أفطر كده الأول، وبعد كده نشوف شغل البيت مش هيخلص. زي ما أنتم شُفتوا كده كان عندي شوية مواعين من اليوم اللي قبله، حبيت كده ألمّها عشان طبعًا نستعد لمواعين اليوم الجديد. يعني كل يوم بييجي كده بيومه زي ما ييجي بقى، فإحنا نصحى ونسيب كده أمرنا ونفوّضه لربنا، ونبدأ كده يومنا بطاقة حلوة وإيجابية، وزي ما ييجي بقى اليوم يعني نتفائل كده إن شاء الله إنه يكون خير وزي ما إحنا عايزين. فضّيت الغسالة ورجّعت طبعًا كل حاجة مكانها عشان المطبخ يبقى نضيف، عشان لمّا آجي أدخل بقى أجهّز الغدا، أدخل أعمل أي حاجة، يبقى المطبخ عندي رايق. كان عندي هنا بقى شوية ملايات شايلاها من أوضة النوم أوضة ديما، وكنت منضّفاهم، فكنت شايلة بقى لطقم السرير دول عشان يتغسلوا، فقُلت بقى ألمّهم وأطبّقهم. إيه رأيكم يا بنات في الشنط ديّة؟ بُصّوا لسه جايباها جديدة، هي شنط اللي هي بتحطّي فيها البطاطين والمفروشات. أنا بقى عندي مشكلة إن أنا ما عنديش مكان أحط فيه المفروشات ديّة، زي ما أنتم شايفين كده في حاجات اللي هي بتبقى جاية بشنطها، فدي أنا باخلّيها زي ما هي بالشنط، لكن الحاجات اللي هي كانت جاية في شنط كبيرة أو في كراتين أو في أكياس عادية، دي طبعًا للأسف ما اهتمتش إن أنا أحتفظ بيهم، فكل الحاجات دي بقى عندي. فده بُصّوا كده ده شكلها، ليها كده إيد من هنا وليها ايد من هنا، وهي سوسته واحده، وفيها جزء من ده كده شفاف عشان تبقي شايفه الحاجه اللي انت حطاها. فانا بقى لميت كده كل المفروشات هنا الجديده اللي هي بتكون لحافه ومعاها الميلاد بتاعتها، يعني يعتبر الطقمه، حطيتهم في قلب الشنط كده زي ما انتم شايفين. وفي عندي لسه مساحه وخليت شنطه دي فيها المفروشات، الحاجات اللي انا بستخدمها لما بغير المخدات، كفرات بتاعتها، الحاجات اللي هي تحت الديكورات عموما، والتقمه الرنر بالمخدات، فالحاجات دي كلها حطاها في قلب الشنط كده. فده كده اهو شكلها. فانا هجيب بقى بقيه التقمه هجهزها واحطها هنا في الشنط ديت. شايفين بقى المنظر عامل ازاي؟ قولوا لي دول احطهم فين. طبعا يا بنات حابة أشكركم جدا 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 من كل قلبي على دعمكم وكلامكم ليا في الفيديو اللي فات. أنا فعلا كنت متضايقة جدا وزعلانة، مش زعلانة يعني الإعلانات مش شغالة أو القناة واقفة والحاجات دي، بقد ما أنا زعلانة. آم، يعني عارفين ان بتحس ان في حاجه كده بتحصل ورا بعض كده للواحد وبتضايقه.
فده اللي كان خلاني كده ان انا كنت بعد الفتره دي وما كنتش بنزل فيديوهات. لكن بصراحه انتوا وحشتوني جدا جدا، والله وحشتوني جدا. فمش مهم بقى اي حاجه تانية، المهم ان انا اكون فعلا موجوده معاكم، وان انا كفايه، بس كفايه عليا الكلام الحلو اللي انا قريته في الكومنتات بتاعتكم. كان نفسي ارد عليكم كلكم، انا قريت والله كومنتاتكم جميله وقلبكم الابيض. حسيت فعلا ان الدنيا، لا إيه ده، الدنيا فعلا بخير، وقد ايه في ناس كويسه، وقد ايه ناس فعلا بتحبني وزعلانه لزعلي وبتفرح لفرحي. فقد ايه انتوا جمال وحلوين قوي، وانا بموت فيكم والله. فربنا يخليكم ليا كده، وخلاني كده كلامكم يديني باور كده، وخلاني عندي طاقه ايجابيه اكتر واكتر كمان، ان انا انزل فيديوهات على طول كده واستمر، وان انا ما اغيبش عنكم خالص. ف بجد انتوا اديتوني كده يعني دافع كده ان انا ارجع، واللي هو لا ما استسلمش، لا ما فيش حاجه تهزمني كده، وان انا لا ايه ده، ازاي انا افكر كده اصلا، وانا معايا الناس الحلوه دي اللي بتقولي كلام جميل وبتشجعني. فربنا يجزيكم خير على كل كلمه طيبه انتوا قلتوها لي وجبرتوا بخاطري، ان شاء الله في ميزان حسناتكم يا رب. الشنطة دي يا بنات اللي انا بحط فيها الطقم، حطيت فيهم 4 طقمة لديمة كاملين. كل طقم فيه ملايتين والكفرات بتاعتهم، اللي هي اللي اسمها ايه دي، كوفرتات. يعني انتوا متخيلين شايل 4 طقمة، كل طقم سريرين. فحلوة قوي الشنطة بصراحة ومتينة. الشنطة يا بنات كنت جايباها ب25 جنيه. بصوا اونلاين، انا يعني انا ما بنزلش كتير يعني للاسف، ما بعرفش ان انا الف كتير واروح اماكن، ويعني ايه، في اماكن محدده كده اللي بعرف اروحها وخلاص يعني، ودايما بتكون الاماكن اللي هي بتبقى مقفوله. فانا بقى بستسهل ان انا ادور كده على النت وبتاع، فلقيته على النت كده. قعدت ادور على شنط وحاجات تخزين، فلقيت دول، فانا جبت من دول ال4 دول، حطيت في شنطه 4 طقم بتوع ديما، الحاجات اللي ليها كفرات. لكن الملايات الفرداني او اللي لهم بطاطين والحفه، انا شايله البطاطين واللحفه تحت السرير الكبير، والميلاد زي ما انت شفت في الفيديو اللي فات كده لما جيت نظمت معاكم الدولاب، حطاهم في الدولاب من غير حاجه. والشنطه التانية حطيت فيها الكفرات الكوشنز والرانر والحاجات اللي انا الطقمه اللي ببدل فيها معاكم، وواحد فيه الحاف والتاني فيه اللحاف التاني، الحاجات اللي هي بستخدمها دلوقتي حتى في الصيف، لان انا بحط تكييف فالاوضه بتبقى ساقعه، فعادي بحطهم بره. لكن انا دلوقتي عندي مشكله ان انا مش عارفه احط ال4 شنط دول فين. تحت السرير عندي مليان للاسف، وفي شنطه سفر، وفي البطاطين بقى بتاعتي، الحاجات اللي انا كنت متجوزه بيها، واللحفه، الحاجات اللي هي الكبيره ديت، ومحطوطين تحت السراير. فانا بامانه مش عارفه اروحوا فين، اوديهم فين. بفكر في حاجه كده، بس مش عارفه هتبقى حلوه ولا لا، ان انا اقفل الدولاب بتاعي او بتاع ديما بليكار. بس انا مش عارفه ده هينفع ولا لا، يعني في حوالي بتاع، بتكلموا في 40-50 سنتي كده بين السقف وبين الدولاب. فانا مش عارفه اعمل ده في دولابي ولا دولاب ديما. هي مشكله في الالوان، بس هيبقى ازاي وانا دولابي انتوا عارفين، او زي ما انتوا شفتوا كده في الفيديو هو لونه رمادي، فانا مش عارفه ازاي هقفله واجيب نفس درجه الرمادي في اوضه ديما، واوضه لونها ابيض. فمش عارفه ده ينفع ولا لا، فاقترحوا عليا اوديهم فين. وانا مش عارفه احطهم كده فوق الدولاب، حاسه شكلهم مش هيبقى حلو، فمش عارفه اعمل ايه. خصوصا كمان مش عايزه احطهم تحت السرير او ابدل او حاجه، لاني دول هستخدمهم يعني، ما اكون عايزه اطلع الطقم افرشه فهاخد منهم على طول. تعالوا يا بنات نجهز بقى الغدا كده مع بعض. انا هعمل النهارده فراخ بانيه ومكرونه وسلطه، اكله سهله كده وسريعه. بصوا انا هعمل التتبيله بتاعتي اللي هي ميه البصل، وبحط عليها الملح والفلفل وثوم الباودر وبصل الباودر وبابريكا وشويه كده من الكاري والكركم، وهحط كده شويه حليب وبيضه. وبعد كده هحط بقى الفراخ البانيه، طبعا غسلها كويس جدا، وملح بقى والليمون انتوا عارفين، وحطيتهم كده في قلب التتبيله. طيب روحي العبي بيها يلا، افتحيها والعبي. طعم التتبيله بتبقى حلو قوي. وانا كمان هسيبها في التلاجة كده حوالي ساعه، اكون جهزت بقيه الاكل وعملت السلطه وجهزت الحاجات بتاعتي. كنت جايبه خضار بس مش كميه كبيره، يعني انا كنت جايه كده من الحضانه انا وديما، فكنت هجيب خضار للاسبوع زي ما بجيب كده وبعمل معاكم. بس بصراحه ما عجبنيش الخضار، فقلت لا انا هجيب كده على قد الحاجات اللي انا محتاجاها النهارده. يعني كنت محتاجه بصل، طماطم، حاجات سلطه كده، وخيار. فقلت اجيب الحاجات كده على قد نص كيلو حتى اعمل بيه الاكل بتاع النهارده، حاجات كده خفيفه لحد ما انزل كده في يوم يكون بدري بس شويه، اعرف اجيب حاجه تكون نضيفه والخضار يكون طازه. فطلعت كده الخضار اللي انا هستخدمه في السلطه، وقلت انقعه كده في ميه شويه، وبعد كده اجهز التتبيله طبعا بتاعه الفراخ البانيه.
وخلاص يا بنات جهزت كده السلطة بتاعتي وحطيت كل المكونات الحلوة الأمورة، والطبق طبعا شكله يفتح النفس، ملح وفلفل بقى وليمون وزيت وخل، وجهزت كده السلطة. سيبها كده يعني تاخد كده الطعم بتاع التوابل، بحطها بقى في التلاجة لحد طبعا ما ابدأ بقى اقلي، والحاجات اللي انتوا عارفينها دي. والمكرونة طبعا كانت بتتسلق، اعمل لها برضو الطماطم بتاعتها واجهزها هي كمان عشان تتسبك. واخر حاجة طبعا بعملها هو ان انا اقلي، يعني اللي هو اقلي وناكل على طول. وما فيش طبعًا أسهل من كده، طبعًا باحقيقة لمّا أسيبها تغلي كده شوية، باقوم حاطة بقى الكمون والملح وشوية كده فلفل حلوين وخلاص، اسيبها بقى تتسبك كده واحط المكرونة على طول. هنا بقى كنت خلاص هاتبل بقى البانيه بالبقسماط وأنا باحط عليه دقيق. لمّا باحب بقى أفصل الطبقة الخارجية عن اللحم نفسه وتحس إن هو منفوش كده شوية، بافصل البيض والحليب عن البانيه خالص. باعمل التتبيلة عادية خالص، بس ما باحطش فيها ولا بيض ولا حليب، وباجيب كده طبق وحاطة فيه البيض والحليب والملح والفلفل، وجزء فيه بقسماط وجزء فيه الدقيق. اخد البانيه احطه كده في البيض واللبن، وبعد كده احطه في الدقيق، بعد كده ارجع احطه في اللبن، بعد كده ارجع احطه في البقسماط، بعد كده احطه على النار طبعا. وطبعا الزيت يكون سخن جدا، ده بقى بالطبقة بتبقى مقرمشة وفي نفس الوقت منفصلة كده عن اللحم خالص. لكن بكون بقى عايزة كده الاتنين لازقين في بعض، بعمل كده على طول الطريقة دي. خلاص جهزت كده المكرونه. انا بقى لما بحب تكون متشطشطه كده، عشان خاطر دي ما طبعا ما ينفعش احط لها شطه، باخد كده شويه صلصه بعد ما بتتسبك، واقوم حاطه بقى شويه شطه كده ولا حاجه، او شويه هريسه عليها. وبقى بعد ما باجي اكل اقوم حاطه كده بقى معلقتين على المكرونه، بتبقى طعمها حلو قوي. المهم بقى هنا خلاص قليت البانيه، شايفين طعمه ايه؟ شايفين شكله عامل ازاي؟ والله العظيم تعالوا كله، طعمه كان فعلا حلو ويستاهل بقكم طبعا. هنا بقى خلاص خلصت، بس كان لسه بقى محمد ما جاش، فقلت ايه المع كده الدنيا والطرطشه بتاعت الزيت وبتاعت القلي، المع كده الرخامه وانضف كده على السريع البوتاجاز. وبعد كده بقى اغرف كده الاكل على نظافه وروقان، اروح اكل واقعد واستجم كده وما اعملش حاجه تاني. اليوم كده خلص بالنسبه لي، واقعد بقى ارتاح. فهنا بقى بصوا السلطه حلوه ازاي، حطيت كده الاكل بتاع ديما في الطبق بتاعها، وابتديت بقى احط الاكل بتاعنا احنا كمان، السلطه والبانيه والمكرونه وهكذا بقى اللي انتوا عارفينه. وبس كده يا حلوين، خلصت اليوم معاكم. يا رب يكون عجبكم وكان خفيف كده على قلبكم وكان حلو. طبعا مستنيه رايكم في الكومنتات، وعايزه طبعا تشجيع، واعملوا شير كتير جدا يا بنات، واشتركوا طبعا في القناه وفعلوا الجرس عشان يوصلكوا كل حاجه اللي بنزلها، فول على الانستجرام وكومنتات القمر بتاعتكم. واشوفكم على خير فيديو جديد، بحبكم، باي باي، مع السلامه.